من الحديث عن الميجور باثواي والجلوكوز اوكسيديشن اللي اسمها جلايكوز، وعرفنا ازاي بعمل لها ريجوليشن بالست حاجات. الاولى كان اسمها ريجوليشن باي ذا كي انزيم، الثانيه بمركب الفركتوز 2 6 بيس فوسفيت، والثالثه بحاجه اسمها انرجي ستيتس اوف ذا سيل، والرابعه بحاجه اسمها فاتي اسيد اوكسيديشن، وخدنا حاجه اسمها ماستر افكت ده بيقول availability of oxygen decreases in glycolysis، وجمعنا الخمس حاجات في حاجه اسمها هرمونال ريجوليشن اوف glycolysis. وسالنا بعض سؤال، هل الجلايكوليسيس دي كومبليت ولا بارشل اوكسيديشن اوف جلوكوز؟ اكتشفنا ان الجلايكوليسيس دي بارشل اوكسيديشن اوف جلوكوز. عشان كومبليت اوكسيديشن اوف اي حاجه ده معناه ان احول الحاجه دي الى CO2 ووتر ويت، ولكن في الجلايكوليسيس انا حولت الجلوكوز 2 باربيت ان بريزنس اوف اوكسجين او 2 لاكتيت ان ابسنت اوف اوكسجين، وبالتالي هي بارشل وليست كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز. فعشان اعمل كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز لازم امشي مع الباروفيت لغايه ما تبقى CO2 ووتر ويت. فدخلت على حاجه اسمها ميتابوليزم اوف باروفيت، وعرفت ايه السورسز اوف الباروفيت، جلوكوز وكوليسترول وكمان الانين وكمان لاكتيت. وفيز اوف باروفيت عرفت اهم فيز احول الباروفيت لستايل كويت انزيم اسمه BDH، او احوله لاوكسالو استيت بانزيم اسمه بيسين، وكمان يديني لاكتيت او الانين. وكان تحويل الباروفيت لستايل كويت ده اهم فيز وما يسمى اوكسيديتيف ديكاربوكسيليشن اوف الباروفيت. يعني الباروفيت اللي فيه 3 كربونات يتحول لستايل كويت وبيدخل ناش وبيطلع من اتش وبيدخل اش وبيطلع CO2، والانزيم كان اسمه بايروفيت ديهيدروجينيز انزيم. وكان الناتج اتش بلس اتش بتطلع 2.5 ATP، فالاثنين بايروفيت لما يتحولوا ل 2 ستايل كويت بيطلع 2 ناتج اتش بلس اتش ب 5 ATP. وكان التفاعل ده بيحصل بس ايروبيك. ليه؟ عشان النات اتش تتحول لنات في البي تي سي اللي محتاجه اكسجين. واتكلمنا كمان عن الريجوليشن اوف البايروفيت ديهيدروجينيز، وعرفنا ان موجود في 2 فورمز، دي فوسفوريليتد فورم وفوسفوريليتد فورم، والاكتيف فورم دي فوسفوريليتد. وعرفنا ان الفوسفوريليشن بيحصل ببي دي اتش كاينيز، والدي فوسفوريليشن بيحصل ببي دي اتش فوسفاتيز، والانسولين مع الدي فوسفوريليشن يعني دايما بتعمل له اكتيفيشن، والانتي انسولين مع الفوسفوريليشن يعني دايما بتعمل له انهبيشن. واي سبستريت داخله في الرياكشن كانت بتعمل اكتيفيشن زي البروبيت والكواش والناد والاي دي بي. واي برودكت خارجه من الرياكشن كانت بتعمل انهبيشن زي الستايل كوي والناد اتش والاي تي بي. والكالسيوم وقت الاكسرسايز يعمل انهبيشن، والفاتي اسيد اوكسيديشن كمان تعمل انهبيشن. ده كمان اتكلمنا عن الديسوردر اوف الرياكشن او ما يدعى لاكتيك اسيدوز، وعرفنا ايه اسباب اللاكتيك اسيدوز. لو في يكون جينيتال ديفيشنسي في الباروفيت ديهيدروجينيز وده الكومنست كوز اوف كونجينيتال لاكتيك اسيدوز، او نقص في التي دي بي اللي محتاجه الانزيم اللي اسمه BDH، او كمان ارزنايت وده تراي فيلنت ايون اوف الارزنايت وده بيبايند مع الثيول جروب ويميك ان افيلابل فور ذا انزيم. واتفقنا ان نقص التي دي بي وكمان الارزنايت الاثنين دول مش بيعملوا انهبيشن بس للباروفيت ديهيدروجينيز، دول بيعملوا انهبيشن لاي اوكسيديتيف ديكاربوكسيليشن رياكشن. كمان اتكلمنا على الميتابوليزم اوف اوكسالو اسيتيت، وقلنا ان الاوكسالو اسيتيت ليها ديفرنت سورسز، بتيجي من الماليت ديهيدروجينيز، وبتيجي من الباروفيت كاربوكسيليت، وكمان بتيجي من الاسبارتيت، وبتيجي من السيتريت الاي تي بي سيتريت. دي كمان ديفرنت فيت. اهم فيت انها تشبك مع الستايل واي وتدخل مع الكريبس ان ذا فورم اوف سيتريت هي البرايمر اوكسيديت، كمان تدي ماليت، كمان تدي اسبارتيت، كمان تدي 2 بيك بنزين اسمه بيبسيتيت. لكن اهم سورس للاوكسالو اسيتيت هي الباروفيت، وده رياكشن سميناه مع بعض كاربوكسيليشن اوف الباروفيت او سميناه CO2 فيكسيشن. والCO2 فيكسيشن رياكشن دايما بيدخل على السهم CO2 وبيدخل الاي تي بي وبيطلع اي دي بي وبي اي، ومحتاج 2 كوانزيم، واحد اسمه بايو تين والثاني اسمه مانجانيز، وبحول الباروفيت لاوكسالو اسيتيت. الريجوليشن اوف الباروفيت كاربوكسيليز كان برضه مهم يا جماعه. كان الستايل كوي يعملوا اكتيفيشن عشان يديني اوكسالو اسيتيت يدخل معاه كريبس،
كمان كان في ريليشن كده لفت شويه، يقول لك الانسولين يعملوا انيبيشن والانتي انسولين يعملوا اكتيفيشن. لو قعدنا نفكر فيها مش لوجيك، لكن لو عرفت ان الباروبيت كاربوكسيليز واحد من الكي انزايمز وفي الجلوكونيوجينيسيس خلاص هتبقى لوجيك. ان الجلوكونيوجينيسيس بتحصل وقت الفاستنج، فالانسولين اللي بيطلع وقت الفيدنج يعمل لها انيبيشن، وكمان الانتي انسولين اللي بتطلع وقت الفاستنج تعمل للباروبيت كاربوكسيليز اكتيفيشن. يبقى كلمه السر ان الباروبيت كاربوكسيليز واحد من الكي انزايمز اوف الجلوكونيوجينيسيس. وكان عندنا المعلومات الكافيه اللي تقول لي كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز بتطلع كام؟ البريسنس اوف اوكسجين طلعت 32. ازاي؟ قال لك والله الجلوكوز حصل له جلايكوليسيس اداني 2 باروبيت وطلع 7. كل باروبيت حولت الستايل الكويس الاوكسيديتيف كاربوكسيليشن وطلعت 1 اتش، يعني طلعت 2 اتش ب 5 سي دي بي. وكل ستايل كويس كومبليت اوكسيديشن بيطلع 10 اي دي بي، يعني 20 و5 يبقى 25 و7 يعني 32. وبالتالي كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان بريزنس اوف اوكسجين بيطلع 32 دي. لكن كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان ابسنس بقى اوف الاوكسجين هيطلع بس 2 اي تي بي، لان الجلوكوز بيحصل له جلايكوليسيس ان ابسنس من 2 لاكتين. يقول لك ايه؟ مالهاش فيرذر اوكسيديشن فتدي بس 2 اي تي بي. في كده كام سؤال مكتوبين تحت عايزين نجاوب مع بعض. ابدا كده يا احمد اول سؤال. جلايكوليسيس ان بريزنس اوف اوكسجين كام اي تي بي؟ جلايكوليسيس ان بريزنس 32 يا فاشل يا بايظ. وفي فرق يا باشا ما بين كلمه جلايكوليسيس وكلمه كومبليت اوكسيديشن. لما اقول جلايكوليسيس يعني بقى عند باروبيت او لقيته ما كملش. لما اقول كومبليت اوكسيديشن اكمل لغايه الاخر. جلايكوليسيس ان بريزنس اوف اوكسجين كام اي تي بي؟ 7. يبقى في فرق بين كلمه جلايكوليسيس وكلمه كومبليت اوكسيديشن. قول يا ناصر يا فاشل يا بايظ. جلايكوليسيس ان ار بي سيز كام؟ 2. يبقى جلايكوليسيس ار بي سيز بتطلع 2. اللي بعده يا احمد يا حامد. دكتور طب انا مش عارف ان انا عارفه على الشنطه ولا لا؟ اكتب الاثنين ولا لا، لما يقول لي كده وما يذكرش اي حاجه يبقى يقصد ماليش شاطر بعض. يعني انا مش بتصرف بالجليسروفوسفيت شاطر لما يقول لي في فرق، لكن الكومن ماليش شاطر. قول يا احمد يا حامد. جامد. يبقى جلايكوليسيس الابسنت فانكشن 2 اللي جنب احمد حاجه. اسمك ايه؟ قول يا ريم. الباروبيت كومبليت اوكسيشن ينفع هنا جزء خالص. بايروبيت 12 ونص. يبقى الباروبيت كومبليت اوكسيشن 12 ونص. هتحول الباروبيت الستايل كوي هيطلع واحد ما اتش ب 2 ونص، والستايل كوي هيكمل ب 10. يبقى الباروبيت الواحده 12 ونص دي. قول يا محمد اللي بعدها. 32. يبقى كومبليت اوكسيشن اوف جلوكوز ان بريزنس اوف اوكسجين. مايكل ولا مين؟ قول يا مايكل. كومبليت اوكسيشن اوف جلوكوز ان ار بي سيز 2 ده معناه انه اجابه مايكل. اسمك ايه؟ قول يا فريد. ميرنا. قول يا ميرنا. كومبليت اوكسيشن اوف كومبليت اوكسيشن اوف جلوكوز ان ابسنس اوف اوكسجين 2. ماشي. اللي جنب ميرنا اسمك ايه؟ قول يا ساره. عايز ايه يا باشا؟ واقف معايا. واقف مين؟ رجعنا كيجي ولا ايه؟ بنحل مع بعض. ده كام ابراهيم؟ اقعد يا ابراهيم. نو ليه نو؟ نو برضه؟ برضه نو؟ مين؟ دكتوره اسمك ايه؟ بيان. يلا اقرا يا بيان. طب سمعينا طيب، انا ما بعرفش ايه السؤال. بيقول ايه السؤال؟ complete oxidation by pyruvate and pieces of the with application. لا، كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز. كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز in presence of oxygen with application of حاجه للثلاثه، يا كاربوكسيل يا امبربيتال يا داي بيركابول. جت في كلمه يا بيان. ام سوري يا بيان. عايز اعمل كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز واحسب بيطلع كام اي تي بي.
لكن في وجود انهبيتور للاي تي سي. السؤال ده يا جماعه يتطلب ان سيادتك تعرف كل اي دي بي من ال 32 اللي طالعين من الاوكسيديشن جلوكوز طالع منين. والله الاي دي بي اللي طالع من الاوكسيديشن جلوكوز مصدره حاجه من ثلاثه. بص معايا على الجزء ده. يا اما مصدره ناد اتش بلس اتش. اكتب ورايا الكلام ده غير بالامريكي. يا اما مصدره فاد اتش 2. يا اما مصدره اي تي بي سبستريت ليفل. اي اي تي بي من 32 اللي طالعين من كومبليت اوكسيديشن جلوكوز يا اما جاي من ناد اتش بلس اتش، يا اما جاي من فاد اتش 2، يا اما جاي من اي تي بي سبستريت ليفل. نحسب مع بعض يا جماعه كام ناد اتش بلس اتش بيطلعوا من الكومبليت اوكسيديشن جلوكوز. ركز معايا. لو ببدا بالجلوكوز في انزيم اسمه جليسرايد فوسفيت ديهيدروجينيز بيطلع واحده 2 ناد اتش. يبقى عندي اهو 2 ناد اتش بلس اتش طلعوا من الانزيم اللي اسمه جليسرايد فوسفيت ديهيدروجينيز. فاكرين؟ كان واحده في 2 في 2 من الجليسرايد فوسفيت ديهيدروجينيز. واوصل لغايه كام باروفيت. لما بحول الباروفيت دكاتره لستايل كوين بيطلع واحده ناد اتش بلس اتش. وانا عندي 2 باروفيت هيتحولوا ل 2 ستايل كوين، يبقى كمان عندي 2 ناد اتش بلس اتش طلعوا من الانزيم اللي اسمه باروفيت ديهيدروجينيز. وبقى عندي ستايل كوين. هو الستايل كوين لما بيدخل الكريس الستايل كوين الواحد يطلع كام ناد اتش بلس اتش؟ 3. واحده من الاي ستريت دايجونيز، والثاني من الالفا كي جي دايجونيز، والثالث بالماليت دايجونيز. يبقى الواحد ستايل بيطلع 3 ناد اتش بلس اتش بكريت. وانا يا مايكل عندي كام ستايل؟ 2. يبقى عندي كام ناد اتش بلس اتش؟ يبقى في 6 كمان ناد اتش بلس اتش هيطلعوا من الكريبس سايكل من الاوكسيديشن ومن 2 ستايل كوين. نجمع مع بعض كده كام ناد اتش بلس اتش؟ 6 و4 10. يبقى 10 ناد اتش بلس اتش طلعوا لما بعمل اوكسيديشن اوف جلوكوز. وكل ناد اتش بلس اتش بكام اي تي بي؟ ب2. يعني ال 10 ناد اتش هيطلعوا كام اي تي بي؟ 25 اي تي بي. يبقى في 25 اي تي بي هيطلعوا من الناد اتش بلس اتش. ال 25 دول محسوبين من 32. ال 25 ال 32 اي تي بي اللي هيطلعوا مصدرهم كان ناد اتش بلس اتش. لما تيجي نحسب الفات اتش 2 اللي هيطلع من الكومبليت اوكسيديشن جلوكوز، هل الجلايكوليسيس بتطلع يا علا اي فات اتش 2؟ لا. طب واوصل لباروبيت، هل تحويل الباروبيت لستايل كوين يطلع اي فات اتش 2؟ برضه لا. اوصل لستايل كوين، هل الستايل كوين في الكريبس بيطلع اي فات اتش 2؟ دي اسمه ايه؟ ساكسينيت ديهيدروجينيز. يبقى الانزيم اسمه ساكسينيت ديهيدروجينيز في الكريبس هيطلع فات اتش 2. يبقى كل ستايل كوين هيطلع واحده فات اتش 2 في الكريبس. وانا عندي كام ستايل كوين؟ 2. بكام فات اتش 2؟ ب2. يبقى كومبليت اوكسيديشن جلوكوز هيطلع 2 فات اتش 2 مصدرهم الكريبس سايكل الانزيم اللي اسمه ساكسينيت ديهيدروجينيز. وكل فات اتش 2 بكام اي تي بي؟ 1.5. و2 فات اتش 2 يبقى عندي 3 اي تي بي طلعوا من الفات اتش 2. يبقى 3 من ال 32 اي تي بي اللي طلعوا في الكومبليت اوكسيديشن كان مصدرهم فات اتش 2. طب نحسب مع بعض الاي تي بي سبستريت ليفل اللي طلع من الكومبليت اوكسيديشن جلوكوز. هو في الجلايكوليسيس كان بيطلع كام اي تي بي سبستريت ليفل؟ كان في 1 في 2 ب2 من انزيم اسمه فوسفوجليسريت كاينيز. فاكر؟ كان بيطلع 1 في 2 ب2. وكان في 1 ب2 ب2 في الانزيم اللي اسمه بايروفيت كاينيز. فاكر؟ وكان كده خلصوا السبستريت ليفل بتوع الجلايكوليسيس. هل في اي تي بي سبستريت ليفل بتاع كده؟ في من الكريبس. برافو ناصر. من الكريبس مش كان في انزيم في الكريبس اسمه ساكسينيت ثايروكاينيز. الساكسينيت ثايروكاينيز كان بيطلع برضه 1 اي تي بي في كل ستايل كويك. وانا عندي 2 ستايل كويك
يبقى كمان هيطلع عندي 2 اهم من انزيم اسمه ساكسينيت ثايوكاينيز ده بتاع كريبس. طب اجمع معايا كده طلع كام اي تي بي سبستريت ليفل؟ كده طلع 6 اي تي بي سبستريت ليفل. طب اجمع بقى كل الاي تي بي اللي طلعوا 25 و3 هتحسب بقى معايا 28 و6 34. ازاي؟ ده انت بتقول بيطلع الكودا دي بس، ما انت هتطرح الاثنين اللي خسرتهم الجلوكوكانيز والبي اف 1 يعني التوتال جينا اهو 34 وسيادتك خسرت 2 يبقى 32 اي تي بي طلعوا ان بريسنس اوف الاوكسجين. انت عملت ايه؟ انت عرفت كل اي تي بي من ال 32 جه منين؟ جه من النات اتش مسج ولا جه من الفات اتش 2 ولا جه من الاي تي بي؟ لما سيادتك تعرف التقسيمه دي انت كده جاهز عشان تجاوب السؤال بتاع بيان. بيان كان بتقول عايز احسب كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان بريسنس اوف اوكسجين يطلع كام اي تي بي لو عملت ابلكيشن ليه؟ اول واحد عندك مين؟ كاربوكسيل. يبقى لو عملت ابلكيشن للكاربوكسيل هنشوف سيادتك يطلع كام اي تي بي. هو الكاربوكسيل ده كان بينهبت كومبلكس كام؟ 2 وكومبلكس 2 سكته فات اتش 2 ولا نات اتش مسج؟ يبقى النات اتش مسج سكتها كومبلكس 1 لكن الفات اتش 2 سكتها كومبلكس 2 وانا عملت ابلكيشن لكاربوكسيل يعني قفلت كومبلكس 2. يعني هل الاي تي بي اللي بيطلع من فات اتش 2 احسبه؟ لا، ما سكه كومبلكس 2 وقفت بالكاربوكسيل يبقى مش هحسب معايا الثلاثه اي تي بي اللي بيطلعوا من فات اتش 2 وبالتالي كان بيطلع 32 اي تي بي شلت منهم 3 يبقى كام؟ 29. يبقى لو عملت ابلكيشن لكاربوكسيل يطلع 29 اي تي بي. ليه؟ هشيل الثلاثه اللي بيطلعوا من الفات اتش 2 او ممكن يا مريم احسبهم بحسبه ثانيه اقول دول مش معايا يبقى معايا بتوع النات اتش اللي هم 25 ومعايا بتوع السبستريت ليفل اللي هم 6 يبقى 31 وخسرت الاثنين يبقوا هم 29. تحسبيها باكتر من طريقه، يا اما تحسبي الكل وتطرحي 2 يا اما تشيلي الثلاثه من التوتال اللي هو ال 32. طب اللي بعدها يا بيان ابلكيشن اوف ايه بقى؟ اموباربيتال. هو الاموباربيتال ينهبت اي كومبلكس 1 يعني يوقف سكه النات اتش مسج ولا فات اتش 2 ولا سبستريت ليفل. يعني هطلع ال 10 اتش هطلع ال 25 اي تي بي من 32 يبقى كام؟ فلو عملت ابلكيشن لاموباربيتال هقفل سكه كومبلكس 1 يبقى هطير ال 25 دول كلهم فيطلع بس كام؟ 7 اي تي بي. ممكن احسبهم بطريقه ثانيه دول مش معايا لكن الفات اتش 2 معايا والسبستريت ليفل معايا ف6 و3 كام؟ 9 واطرح الاثنين النص يبقى 7 اي تي بي. طب بيان الحاجه الثالثه ايه؟ داي ميركابرول. داي ميركابرول ده دكاتره بيقفل اي كومبلكس بي سي دي. كومبلكس كام؟ 3. طب ده يقفل اي سكه بقى بدول بقى؟ يقفل سكه كومبلكس 1 وسكه كومبلكس 2 فبقى قفلت كل التي سي كده يطلع كام اي تي بي؟ كام اي تي بي؟ 4. كام اي تي بي؟ غلط. هو سيادتك لما تقفل 3 مش كده قفلت كل اي تي سي يبقى انت بتعمل ايروبيك كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز يطلع بس 2. لو قفلت كل الاي تي سي لو قفلت الاي تي سي هتوصل بذمه للكريبس مش هتوصل للاثنين بتوع الكريبس ابدا. لو قفلت الاي تي سي يبقى انا ايروبيك يبقى يطلع بس 2 اي تي سي. يبقى لو قفلت يا جماعه كومبلكس 2 اللي هو كاربوكسيل يطلع 29. قفلت كومبلكس 1 بالاموباربيتال طلع 7. لو قفلت كومبلكس 3 او كومبلكس 4 ده معناه انت ايروبيك ويطلع بس 2. وده اجابه السؤال الكومبليت اوكسيديشن مع الابلكيشن اوف انهبيتور. طب الدكتور يجيب لي اخر سؤال جاوب اخر سؤال كده مش ايه؟ قول يا محمد.
ما سمعنا صوت يا جماعه ستار ميكر سمعنا صوت glycolysis in RBCs passing by البي في الشر كام دي بقى معاك الاثنين في عينك الله يحرقك نو زيرو يبقى لو الجلايكوليسيس عدت على البي في الشر طلع نو اي تي بي كده يا جماعه احنا خلصنا كل بقى يتعلق بالكومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز وعرفت كل اي تي بي رايح منين وجاي منين. ننتقل سيادتك للماينور باثويز فور جلوكوز اوكسيديشن. وانا عندي سيادتك 2 ماينور باثويز. واحده تسمى HMB هيكسوز مونوفوسفيت باثوي والثانيه اسمها جلورونيك اسيد باثوي. انا في معلومتين عارفينهم عن الماينور باثويز من ساعه ما خدنا الفيت اوف ابزورب جلوكوز. قلنا ان الماينور باثويز بتحصل في سام سيلز وليس فور برودكشن انرجي. يبقى الماينور باثويز سواء كان HMB او جلورونيك باثوي تحصل اول سيل ولا سام سيل ونوت فور انرجي برودكشن. هتكلم عن اول واحده فيهم وهي ال HMB بسميها هيكسوز مونوفوسفيت باثوي او ساعات بسميها بنتوز شنط. اسمها يا جماعه بنتوز شنط. وفي ناس بتدخل دكتور رشيد في الاورال يقول لها جيب ان اكونت على التريبل بي باثوي او كلميني عن التريبل بي باثوي. ايه التريبل بي باثوي؟ التريبل بي هي الاتش بي بنتوز فوسفيت باثوي. التريبل بي هي الاتش بي بنتوز فوسفيت باثوي بسميها اتش بي هيكسوز مونوفوسفيت باثوي او بسميها بنتوز شنط او بسميها تريبل بي باثوي بنتوز فوسفيت باثوي. وزيها زي اي باثوي او اي سايكل بنوصفه في 5 عناوين فاكرهم؟ ديفينيشن وسايت وستيبس وامبورتنس وريجوليشن. يلا مع بعض نوصل. نبدا بالديفينيشن. يا اسلام لو حبيت اعرف الاتش بي هقول دي ماينور ولا ميجر باثوي؟ يبقى هي ماينور باثوي فور جلوكوز اوكسيديشن. هل الغرض منها يا باسل برودكشن اوف انرجي؟ لا. امال الغرض منها ايه؟ الغرض برودكشن اوف بنتوزس اند ناد بي اتش اوكسيديشن. يبقى هي ماينور باثوي فور جلوكوز اوكسيديشن. الغرض منها ايه؟ الغرض برودكشن اوف بنتوزس اند ناد بي اتش اوكسيديشن. يبقى مش بعمل بيها انرجي، انا بعمل بيها بنتوزس وبعمل بيها كمان ناد بي اتش اوكسيديشن. ودي اول تايتل الديفينيشن. التايتل الثاني السايت. انا متفقين في السايت سب سيلولار وكمان سيلولار سايت. يا ابراهيم وانت مغمض دي هتحصل سيتوزول ولا مايكروزول؟ سيتوزول ايه؟ متفقين مع بعض جميع الباثويز اللي بشكل الكربوهيدرات مكانها سيتوزول. سام سيلز ولا اول سيلز؟ عشان دي مايكروزول. يبقى السيتوزول عشان تتشكل الكربوهيدرات وسام سيلز لانها ماينور باثوي والماينور باثوي في سام سيلز. يبقى بتحصل في السيتوزول اوف سام سيلز. ايه هم السيلز دي؟ احفظهم بنفس الترتيب. بقول سيتوزول اوف ليفر واديبوز تيشو وكمان لاكتيتنج مامري جلاند. والنبي خلي بالك من كلمه لاكتيتنج دي. لما بتقول مامري جلاند بس ما بيسمعوش كلامك وبيتضايقوا منك. لاكتيتنج مامري جلاند هي اللي اكتف وهي اللي بتصنع يعني. يبقى الليفر والاديبوز تيشو واللاكتيتنج مامري جلاند اشمعنى الثلاثه دول مع بعض؟ قال لك اصل دول سايتس فور فاتي اسيد سينسز والفاتي اسيد سينسز محتاج اتش بي. كمان موجوده في الاد رينال كورتكس والجونز تستوبرز والبلاسينتا. ادرينال كورتكس جونز وبلاسينتا اشمعنى؟ اصل قال لك دول سايتس فور ستيرويد سينثيسيس. الادرينال كورتكس بتصنع حاجه اسمها كورتيكوستيرون وكورتيزول وكورتيزول. جونز استروجين وبروجستيرون وتستوستيرون. البلاسينتا برضه بتصنع بروجستيرون. كل دول ستيرويد والستيرويد تصنيعهم محتاج اتش بي برضه. ايه كمان؟ هقول موجوده في الار بي سيز والواي بي سيز.
وكمان موجوده في الريتنا. وكل مكان ال HMB موجوده فيه هام جدا لفانكشن معينه هنعرفها قدام ان شاء الله. طيب جميل، ده سيتوزول ليفر اديبوز والاكتيفيك ماماري جلاند الرينال كورتكس جونز وبلاسينتا اربيسيز والبيسيز وكمان الريتنا. طيب ده بالنسبه للسايت. خلصنا الديفينيشن وخلصنا السايت. يبقى اللي جايه ستيبس. الستيبس كتيره واي باثوي ستيبس فيها كتيره بقسمها فيسز. فانا عندي تو فيسز في الاتش بي. في فيس بسميها اوكسيديتيف فيس وفي فيس بسميها نون اوكسيديتيف فيس. يعني يا جماعه هو الغرض من الاتش بي اطلع ايه؟ بنتوزس او ايه؟ نان بي اتش ريسبشن. فلما بقول لك الاوكسيديتيف فيس دي بيطلع فيها ايه؟ نان بي اتش ريسبشن. فكلمه اوكسيديشن يعني بشيل هيدروجين من السبستريت. ولما بشيل هيدروجين من السبستريت بطلع على النان بي ويطلع نان بي اتش ريسبشن. فمعنى كلمه اوكسيديتيف فيس هي اللي بتعمل برودكشن للنان بي اتش ريسبشن. يبقى عندي اول فيز ايه؟ اسمها اوكسيديتيف. والاوكسيديتيف هي اللي بتطلع سيادتك نات بي اتش ريسبشن، عشان كده اسمها اوكسيديتيف. هذه الفيز الريفرسبل. لازم تعرف الكلام ده. الاوكسيديتيف فيز الريفرسبل. بيحصل فيها ايه؟ ايه ملخص الفيز دي؟ قال لك بجيب الجلوكوز 6 فوسفات واحوله الى ريبويولوز 5 فوسفات. الجلوكوز 6 فوسفات ده كام كربونه؟ 6. ريبويولوز 5 فوسفات كام كربونه؟ 5. يعني خسرت كام كربونه؟ 1 تطلع في صوره CHO. وكمان بيدخل 2 ناد بي وبيطلع 2 ناد بي اتش مسج. ده سيادتك ملخص الاوكسيديتيف فيز. دخل جلوكوز 6 فوسفات ب6 كربونات وطلع ريبولوز 5 فوسفات 5 كربونات. دخل 2 ناد بي طلع 2 ناد بي اتش مسج وكمان طلع CO2. ده ملخص الاوكسيديتيف فيز. هذه هي عناوين الاخبار. اليكم الانباء بالتفصيل وبالفورمولا. والفورمولا وفي الاتش بي مش مطلوبه، لكن انا هشرح بالفورمولا عشان زيادتك بالفورمولا بني ادم محترم وبتفهم. من غير فورمولا مش بني ادم ومش محترم ومش بتفهم. الفورمولا مش مطلوبه. المطلوب منك فورمولا وحاجتين لغايه دلوقتي كريبس وجلايكوز. لكن انا هشرح الاتش بي بالفورمولا عشان سيادتك تفهم. يلا مع بعض نشوف الاتش بي بالفورمولا. يقول لك انا هبدا بجلوكوز والجلوكوز رسمته كده 6 كربونات 1 2 3 4 5 6. ركز معايا. اول كربونه الدهايد والاخيره برايمري الكول. الثالثه شمال والباقي يمين. واحط اتشاتك يا سيدي معلم يبقى جلوكوز. بس ده جلوكوز مرسوم الدهايد فول. عايزين نرسمه رينج ستراكشر. قال لك بعمل كوندنسيشن ما بين C1 وC5 اللي بتيجي السنه الاولى واطلع اتش من 5 على الاو اللي في 1 فتبقى او اتش واروح شابك 1 مع 5 عن طريق الاو وكده عملت رينج ستراكشر. ولما اعمل رينج ستراكشر الرقم 1 هيتقسم 2 والاو اتش ممكن تبقى يمين او شمال. لو يمين اسميها الفا جلوكوز، لو شمال بيتا جلوكوز. انا هخليها شمال وبالتالي هيبقى عندي اهو بيتا جلوكوز. الفيرست ستيب الميتابوليزم اوف جلوكوز اور ان شوجر فوسفوريليشن. وبالتالي اول خطوه الجلوكوز ده بانزيم اسمه جلوكوكاينيز او هيكسوكاينيز اضيف له فوسفيت في رقم 6 وبالتالي يديني جلوكوز 6 فوسفيت بيتا جلوكوز 6 فوسفيت. طبعا ما كتبتش جلوكوكاينيز اختصارا يعني، لكن طبعا بدات بالجلوكوز جلوكوكاينيز بقى عندي جلوكوز 6 فوسفيت. انا هبدا بقى الاتش ام بي من البيتا جلوكوز 6 فوسفيت. اول خطوه بانزيم شهير جدا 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 جدا، ده حتى اشهر من تامر حسني. هذا الانزيم اسمه G6PD جلوكوز 6 فوسفيت
دي هيدروجينيز، وده الكي انزيم ده الاتش ام بي اسمه دي هيدروجينيز، يعني بيشيل هيدروجين في الشارع ولا على الكارير؟ كارير. الكارير ناد ولا فاد؟ ناد بي، مش لغرض برودكشن اوف ناد بي اتش بس اتش. يبقى كل سيادتك ما تيجي تشيل هيدروجين تشيله على الناد بي، ما انت غرضك تطلع ناد بي اتش بس اتش، فيدخل سيادتك ناد بي اهو، ويطلع سيادتك ناد بي اتش بلس اتش، ودي اول ناد بي اتش بلس اتش تطلع في البطريق. طلعت منين الاتش تاني؟ علم زي ما بعلم من كارتون نمبر 1، ادي اتش ودي اتش، وترسم باقي مركب. هيبقى عندي هنا سي او، سي دبل بوند او 2 3 4 5 6 وواحد شبكه مع 5 اهي، ورقم 3 شمال والباقي يمين، واحط اتشاتك يا معلم اهو، ورقم 6 سي اتش 2 فوسفيت. ايه المركب ده؟ مش عارف هو مين. قال لك ده جلوكوز، ده جلوكوز، لكن هذا الجلوكوز عامل رينج اسمها لاكتون رينج، عامل رينج اسمها لاكتون رينج، السي دبل بوند او وكمان رينج مع الاو دي اسمها لاكتون رينج. يبقى جلوكوز عامل لاكتون، فاسميه جلوكونو لاكتون، اسميه جلوكونو لاكتون، بس برقم 6 شابك فوسفيت، فاسميه يا احمد 6 فوسفو جلوكونو لاكتون. اسمه يا جماعه 6 فوسفو جلوكونو لاكتون، لانه جلوكوز وعامل لاكتون رينج يعني جلوكونو لاكتون، والجلوكونو لاكتون فيه فوسفيت في رقم 6، وبالتالي يبقى اسمه ايه؟ 6 فوسفو جلوكونو لاكتون. اسكت؟ قال لك لا، اروح فاكك اللاكتون رينج دي، افكها ازاي؟ اضيف ميه. اضيف ميه فين؟ علم زي ما بعلم. قال لك والله على الاو دي اروح ضايف او اتش، وعلى الاو دي اروح ضايف اتش، واروح فاكك اللاكتون رينج. وعشان هذا الانزيم بيفك اللاكتون رينج، بيكسر اللاكتون رينج، اسمه لاكتونيز. اسمه يا جماعه لاكتونيز، ويبقى شكلها جسد، دي سي او جالها او اتش بقت سي او اتش، وادي رقم 2 يمين 3 شمال 4 يمين 5 كان سي او جالها اتش بقت سي او اتش اتش، ودي سي اتش 2 او فوسفيت. مين ده يا ترى؟ قال لك جلوكوز. جلوكوز هو جلوكوز، بس رقم 1 في الجلوكوز بيبقى دايما الدهايد جروب، لكن رقم 1 في المركب ده كاربوكسي جروب، يعني الجلوكوز عملت له اوكسيديشن للالدهايد جروب. هو الشوجر لما اعمل اوكسيديشن للالدهايد جروب يتحول الى كورسبوندينج الدونيك اسيد. يا جماعه ده نوع من الشوجر اسيد اسمه الدونيك اسيد، وفي بقى اكس للالدهايد تبقى كاربوكسيل. طب امشي معايا باستدلال الموسيقي، لو الشوجر بقى الدونيك الجلوكوز يبقى اسمه جلوكونيك اسيد، يبقى ده عباره عن جلوكونيك اسيد، والاسيد موجود في جسم صوره صلب، فممكن اسميه جلوكونيت. ما الجلوكونيك اسيد هو الجلوكونيت، يبقى ده جلوكونيك اسيد او جلوكونيت، بس في رقم 6 شابك فوسفيت، يبقى اسميه ايه ده يا ترى؟ اسميه 6 فوسفو جلوكونيت. اسميه يا جماعه 6 فوسفو جلوكونيت. ليه اسمه جلوكونيت؟ هو عباره عن جلوكوز بس اكسدت الالدهايد بقى كربوكسيل يصبح جلوكونيت. رقم 6 فوسفيت، يبقى اسمه 6 فوسفو جلوكونيت. يشتغل على هذا ال6 فوسفو جلوكونيت انزيم شغال براحته وعلى مهله وعلى خطوتين، مره يعمل اوكسيديشن ومره يعمل ديكربوكسيليشن، دي في مره ودي في مره، يبقى كده بيعمل اوكسيديشن اند ولا اوكسيديتيف دي اند. مين الانزيم اللي خدناه قبل كده بيعمل اوكسيديشن اند ديكربوكسيليشن؟ جاوبي قري اعترفي. فاشله. قول يا فاشل. فاشل. انت فاشل بالزباله. بس دي نعمه ايزوسيتريت ديهايدروجينيز. يبقى الايزوسيتريت ديهايدروجينيز بيعمل اوكسيديشن اند ديكربوكسيليشن، وده تاني واخر
انزيم بيعمل اوكسيديشن اند ديكربوكسيليشن اسمه 6 فوسفوجلوكونات دي هيدروجينيز. جمعهم بالوربيل، اكتب بالوربيل انزيم that catalyze enzymes that catalyze oxidation and decarboxylation reaction. Enzymes that catalyze oxidation and decarboxylation reaction. Enzymes that catalyze يا واد اصحى يا واد الله يحرقك اسد بيتدور في ايه ده؟ Enzymes that catalyze oxidation and decarboxylation reaction. واحد ايزوسيتريت ديهيدروجينيز. ايزوسيتريت ديهيدروجينيز وده في الدي سي سايكل. ايزوسيتريت ديهيدروجينيز ده في الدي سي سايكل. اثنين اللي قدامك ده 6 فوسفوجلوكونات ديهيدروجينيز. 6 فوسفوجلوكونات ديهيدروجينيز وده في الاتش اي بي يا جماعه. طب يا محمد اسمه دي هيدروجينيز يعني بيشيل هيدروجين على الناد ولا الماد؟ ناد بي. فيدخل ناد بي ويطلع ناد بي اتش بلس اتش ودي تاني واخر ناد بي اتش بلس اتش بتطلع. وظيفه سيادتك تعرف بتطلع منين؟ قالك بتطلع من رقم 3. معلم زي ما بعلم ادي اتش وادي اتش. يبقى من رقم 3 هشيل اتش تاني ادي اتش وادي اتش واروح راسم باقي المركب او سي او او اتش سي او اتش اتش 3 شلت منها اتش و اتش بقت سي دبل بوند او وسي او اتش اتش سي او اتش اتش ودي سي اتش 2 او فوسفيت. مين ده بقى سيادتك؟ قال لك ده جلوكونيت. جلوكونيت هو جلوكونيت. جلوكوز اللي بيقول لك الكربوكسيل يعني جلوكونيت. بس في رقم 3 شابك فيه كيتون جروب وفي رقم 6 شابك فيه فوسفيت جروب وبالتالي لو هسميه هقول كده 3 كيتو 6 فوسفو جلوكونات. يبقى المركب ده يا جماعه عباره عن جلوكونات في رقم 3 كيتون وفي رقم 6 فوسفيت يبقى اسمه 3 كيتو 6 فوسفو جلوكونات. واللي عمل الرياكشن ده الانزيم اللي اسمه 6 فوسفو جلوكونات ديهيدروجينيز. نفس الانزيم هو هيكمل تاني اللي هو ال 6 فوسفو جلوكونات ديهيدروجينيز هو هيكمل ويعمل دي كاربوكسيليشن يعني يشيل CO2. هيشيل CO2 منين؟ علم زي ما بعلم من الكربوكسيل. ولما اشيل بكربوكسيل CO2 ال H دي فوسفيت تروح هنا. ال H تروح على ال H اللي في رقم 2. هيبقى شكلها ازاي؟ قال لك دي كده CHOH جالها H يبقى هتبقى CH2OH. كمل بقى. اللي بعدها C دبل بوند O COHH ودي COHH ودي CH2O فوسفيت. لمن يفهم هو اللي كون ده هيكسوز ولا بنتوز؟ بنتوز. بنتوز عباره عن الدوز ولا كيتوز؟ كيتوز. ده في كيتون جروب. مين الكيتوز اللي فيه 5 كربونات وشكله مين؟ رايبولوز. برافو عليك. يبقى ده رايبولوز 5 فوسفيت. يبقى كونت يا جماعه رايبولوز 5 فوسفيت ودي نهايه الاوكسيديتيف. بدات سيادتك اهو بجلوكوز 6 فوسفيت في 6 كربونز وانتهيت برايبولوز 5 فوسفيت في 5 كربونز وطلعت 1 CO2 ودخلت 2 ناد بي وطلعت 2 ناد بي اتش بلس اتش. وعشان هذه الفيس بيحصل فيها جنريشن لناد بي اتش بلس اتش سميتها اوكسيديتيف فيس. وهذه الفيس irreversible والكي انزيم بتاعها الانزيم المحترم المشهور قوي اللي اسمه اي 6 بي. نقول تاني انا بدات بديتا جلوكوز 6 فوسفيت بجي 6 بي دي يدخل ناد بي يطلع ناد بي اتش بلس اتش يديني 6 فوسفو جلوكون ولاكتون. اروح فاكر اللاكتون رينج باضافه ميه بنزيم اسمه لاكتونيز 6 فوسفو جلوكونات. بنزيم بيعمل مره اوكسيديشن
ومره ديكربوكسيليشن، يعني بيعمل اوكسيديشن اند ديكربوكسيليشن واسمه 6 فوسفوجلوكونات ديهيدروجينيز. مره يدخل نات بي وطلع نات بي اتش بلس اتش يديني 3 كيتو 6 فوسفوجلوكونات ثم ديكربوكسيليشن يديني رايبولوز 5 فوسفات. طب سي انا مش عايز رايبولوز، سي انا عايز زايلولوز 5 فوسفات. قال لك مع الرايبولوز ايبيمر للزايلولوز، فلما بحول الرايبولوز 5 فوسفات لزايلولوز 5 فوسفات انا بحول ايبيمر لايبيمر، فاروح مسمي الانزيم ايبيميريز. يبقى ايبيميريز احول الرايبولوز لزايلولوز 5 فوسفات. طب سي مش عايز رايبولوز، انا عايز رايبوز، عايز رايبوز 5 فوسفات. بيقول لك ما الرايبوز ده ايزومر للرايبولوز، نوع الايزوميزم الدوز كيتوز ايزوميزم، واحد الدوز والتاني كيتوز. يبقى لو عايز احول الرايبولوز 5 فوسفات لرايبوز 5 فوسفات بانزيم اسمه ايزوميريز، يقوم محول لي الرايبولوز 5 فوسفات لرايبوز 5 فوسفات. يبقى انا في ايبيميريز يبقى عندي زايلولوز 5 فوسفات، والايزوميريز يبقى عندي رايبوز 5 فوسفات. وانا هنا صنعت سيادتك اهو بنتوزيس، وكمان صنعت نات بي اتش بلس اتش، ودي الاوكسيديتيف فيز اوف الاتش ام بي. دي فالي ريفرسبل ولا irreversible؟ irreversible، وبيحصل فيها جنريشن لنات بي اتش بلس اتش، وعشان نسميها اوكسيديتيف. نيجي للتاني فيز. الفيز الثانيه بسميها نون اوكسيديتيف فيز، واسمها نون اوكسيديتيف عشان مش بعمل جنريشن لنات بي اتش بلس اتش. وهذه الفيز سيادتك بتبقى ريفرسبل. الفيز دي بتبقى يا جماعه ريفرسبل. اعمل فين؟ ركب جلوكوز 5 جلوكوز 6 فوسفات. هو الخمسه جلوكوز كام كربون؟ هو الجلوكوز كام كربون؟ 6. 5 يعني برضه 30 كربون. يعني 30 كربونه هم 30 كربون. انا عملت ايه؟ انا عملت ري ارينجمنت اوف كاربون. يعني يا ابراهيم ال 30 كربونه بدل ما هم متوزعين على 6 بنتوز اخليهم متوزعين على 5 جلوكوز. انا عملت ري ارينجمنت اوف كاربون، حولت ال6 بنتوز 5 فوسفات الى 5 جلوكوز 6 فوسفات. ده بمساعده طول انزيمز. واحد بسميه ترانس اندوليز، والتاني بسميه ترانس كيتوليز. ترانس اندوليز وترانس كيتوليز. ولازم تعرف ان الترانس كيتوليز ريكواير تي بي، والتي بي ده فيتامين بي 1 ثيامين برضه. مره كمان يا جماعه النون اوكسيديتيف اسمها نون اوكسيديتيف عشان مش بتطلع نات بي اتش بلس اتش، وهي ريفرسبل. ايه الملخص بتاعها؟ قال لك بجيب 6 بنتوزيس 5 فوسفات 30 كربون احولهم ل 5 جلوكوز 6 فوسفات، يعني برضه 30 كربون. يعني بعمل ري ارينجمنت اوف الكربون. وده بيحصل بتو انزيمز، واحد اسمه ترانس اندوليز والتاني اسمه ترانس كيتوليز. الترانس كيتوليز لازم سيادتك تعرف انه محتاج تي بي بي اللي هو فيتامين بي 1. طب ما نشوف النون اوكسيديتيف دي بيحصل فيها ايه؟ يلا مع بعض. بص معايا على الجمله. انا هجيب 6 بنتوز، 2 زايلولوز 5 فوسفات، و2 زايلولوز 5 فوسفات، بينهما 2 رايبوز 5 فوسفات. يبقى 2 زايلولوز و2 زايلولوز بينهما 2 رايبوز، 2 زايلولوز و2 زايلولوز بينهما 2 رايبوز 5 فوسفات. وكل الرياكشنز هتحصل جاست تو انزيمز، واحد اسمه ترانس اندوليز والتاني اسمه ترانس كيتوليز. والترانس كيتوليز ريكواير مين؟ تي بي بي. بص معايا كده. قال لك اول رياكشن هرياكت الزايلولوز 5 فوسفات مع الرايبوز 5 فوسفات. الزايلولوز 5 فوسفات 5 كربونات، والزايلولوز 5 فوسفات برضه 5 كربونات. يجي انزيم يسمى ترانس كيتوليز.
ويقول لك اسمه ترانس كيتوليز عشان بينقل كيتول جروب. هو الكيتول جروب كام كربون؟ وحتى في ايه سي اتش 2 اتش 6 يبقى ترانس كيتوليز يا ابراهيم بينقل كربونتين من الزيلولوز اللي فيه 5 للرايبوز اللي فيه 5. لما الكربونتين من الزيلولوز اللي فيه 5 يتبقى فيه كام كربونه؟ 3 ويبقى اسمه جليسرالدهايد 3 فوسفيت. ولما انقل كربونتين للرايبوز اللي فيه 5 يبقى فيه كام كربونه؟ 7 ويبقى اسمه سيلو هيبتيولوز 7 فوسفيت. مرة كمان كان عندي زيلولوز 5 ورايبوز 5 ده الكيتول جروب من الزيلولوز اللي فيه 5 للرايبوز اللي فيه 5. قال لك الرايبوز كان فيه 5 جاله 2 والاثنين عباره عن كيتول جروب فيديني كيتوز في 7 هو سيدو هيبتيولوز 7 فوسفيت. الزيلولوز كان فيه 5 خدت منه 2 بقى 3 وهو الجليسرالدهايد 3 فوسفيت. بص على البورد بص على البورد مش ده كان فيه منه 2 وده كان فيه منه 2 يبقى التفاعل حصل مرتين يبقى ده كمان 2 وده كمان 2 يبقى بقى عندي 2 جليسرالدهايد 3 فوسفيت و2 سيدو هيبتيولوز 7 فوسفيت. اروح عامل رياكشن تاني ما بينهم بالانزيم التاني بقى اللي اسمه ترانس الدوريز. الترانس الدوريز بينقل 3 كربونات من السيدو هيبتيولوز اللي فيه 7 للجليسرالدهايد اللي فيه 3. انا كنت جليسرالدهايد فيها 3 وجالي 3 يبقى فيها 6 ويبقى اسمي فركتوز 6 فوسفيت. وهنا كان سيدو هيبتيولوز فيه 7 خدت منه 3 يبقى 4 ويبقى الستروز 4 فوسفيت. وهنا في 2 وهنا في 2 التفاعل حصل مرتين يبقى عندي 2 فركتوز 6 فوسفيت و2 الستروز 4 فوسفيت. اسكت؟ قال لك لا ده لسه كمان في 2 زيلولوز 5 فوسفيت واقفين على الجنب ومستنيين اهو. يقول لك الستروز 4 فوسفيت يرياكت مع الزيلولوز 5 فوسفيت بالانزيم اللي اسمه ترانس كيتوليز. وده بين الكربونتين ولا 2 كربونتين ولا ده كربونتين من الزيلولوز اللي فيه 5 للإريثروز اللي فيه 2 اللي فيه 4. الإريثروز فيه 4 جاله 2 يبقى فيه 6 ويبقى اسمه فركتوز 6 فوسفيت. ركز معايا هو الزيلولوز فيه 5 حصل له رياكشن مع الإريثروز اللي فيه 4 بالترانس كيتوليز اللي بين كربونتين. ده الكربونتين من الزيلولوز اللي فيه 5 للإريثروز اللي فيه 4 جالي 2 بقت 6 وبقى اسمه فركتوز 6 فوسفيت. والزيلولوز كان 5 خدت منه 2 بقى فيه 3 يعني جليسرالدهايد 3 فوسفيت. وهنا عشان فيه 2 وهنا عشان فيه 2 يعني التفاعل حصل مرتين يعني هنا كمان 2 وهنا كمان 2 فطلع لي اهو 2 فركتوز 6 فوسفيت كمان وبقى عندي 2 جليسرالدهايد 3 فوسفيت. خلي بالك معايا مش كان في الجلوكوز بيطلع داي هيدروكسي استون فوسفيت والجليسرالدهايد 3 فوسفيت وبتحول الداي هيدروكسي استون فوسفيت الى جليسرالدهايد 3 فوسفيت. اسمع بنزين اسمه فوسفوتريوز ايزوميريز. قال لك انا هنا برضه هحول وحده جليسرالدهايد 3 فوسفيت الى داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت بنزين اسمه فوسفوتريوز ايزوميريز. فبقى عندي واحده جليسرالدهايد 3 فوسفيت وواحده داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت. اروح مجمع الاثنين مع بعض بالانزيم اللي اسمه الدوليز. مش ده كان بيكسر الفركتوز 1 6 بسفوسفيت الجليسرالدهايد 3 فوسفيت ده همشي بقى عكس الجلايكوليسيس وهجمع الاثنين مع بعض فيديني فركتوز 1 و6 بسفوسفيت. اروح ماشي مع عكس الجلايكوليسيس بنزين اسمه فركتوز 1 6 بسفوسفاتيز يديني فركتوز 6 فوسفيت. هيديني بقى طلع كام فركتوز 6 فوسفيت؟ طلع 2 اهو فركتوز 6 فوسفيت
وكمان 2 فروكتوز 6 فوسفات، وكمان 1 فروكتوز 6 فوسفات. كام فروكتوز 6 فوسفات؟ طلع 5 فروكتوز 6 فوسفات. وكان في انزيم اسمه فوسفو هيكسوز ايزوميريز بيحول الجلوكوز 6 فوسفات لفروكتوز 6 فوسفات. انا همشي بعكسه، فهحول الخمسه فروكتوز 6 فوسفات الى 5 جلوكوز 6 فوسفات. وبالطريقه دي سيادتك انا بدات ب6 بنتوزس 5 فوسفات وحولتهم ل5 جلوكوز 6 فوسفات. ده بمساعده 2 انزيمز، واحد اسمه ترانس الدوليز والثاني اسمه ترانس كيتوليز. والترانس كيتوليز ريكوايرز كو انزيم يسمى تي بي بي، والباث واي دي ريفرسبل، وممكن امشي بالعكس من تحت اهو واجيب 5 جلوكوز 6 فوسفات واطلع فوق واعمل 6 بنتوز 5 فوسفات. والباث واي دي مش علينا، مش علينا، مش علينا. الباثوي دي بتتلقي في امتحان، وما تصدعتني بيها ليه؟ كربونتين وثلاثة وسبعة واربعة وبتاع عشان تفهم ايه اللي بيحصل، عشان لازم تعرف ازاي بحول ال6 بالدوز ل5 جلوكوز في الاخر. الباثوي دي مش عليك، انت عليك تعرف بس ان النون اوكسيديتيف فيز بيجيب فيها 6 بنتوز 5 فوسفات احولهم ل5 جلوكوز 6 فوسفات. يعني بحول 30 كربونه متوزعين على 6 بنتوز لبرضه 30 كربونه متوزعين على 5 جلوكوز. ده بمساعده 2 انزيمز، واحد اسمه ترانس كيتوليز والتاني اسمه ترانس الدوليز. وتعرف ان الترانس كيتوليز محتاج تي بي بي، وتعرف ان الباثوي دي ريفرسبل. ده بس اللي تعرفه، لكن التفاصيل وحصل ايه ونقلت كربونتين وثلاثه مش علينا. وباي ذا واي احنا كده خلصنا كل وظائف التي بي بي. احنا خدنا التي بي بي في مكان قبل كده. خدنا فين التي بي بي؟ يا جماعه اشطر دفعه شفتها في حياتي بصراحه. مذاكره بسم الله ما شاء الله قطعها بعض. اوكسيديتيف دي كاربوكسيليشن رياكشن يا جماعه. دي كانت 5 بيكسلها، كانت 40 بيكسلها. نات وفات بتضحك عليك ايه؟ بتضحك عليها يستاهل والله. نات وفات وكوهاش وتي بي ولا بتكلمش. وباي ذا واي احنا كده خلصنا كل وظائف التي بي اللي عليها الترم الثاني. الترم الثاني عليها فيتامينز ولا التي بي. وظيفه التي بي هتلاقيك خلصناها. اوكسيديتيف ديكاربوكسيليشن اوف الفا امينو اسيد، وكمان انزيم في الاتش بي اسمه ترانس كيتوليز. دي كل وظائف التي بي وخلصناها. طيب جميل. انا خلصت كده الستبس بتاعه الاتش بي وعرفت ان هي 2 فيزز. فيز اسمها اوكسيديتيف ودي ريفرسبل وبتعمل برودكشن لنات بي اتش بس، وفيز ثانيه اسمها نون اوكسيديتيف ودي ريفرسبل بحول فيها 6 بنتوزس 5 فوسفات الى 5 جلوكوز 6 فوسفات. ندخل بقى على اهم عنوان في الاتش بي وفي البايوكيمستري على الاطلاق. اهم عنوان عندنا سنين امبورتنت اوف اتش بي. اهم عنوان في بايو تانية كلها امبورتنس اوف الاتش بي. يا جماعه العنوان ده غايه في الاهميه. اهم اوكسيديتيف ديكاربوكسيليشن اوف الفا كيتوز. اوكسيديتيف ديكاربوكسيليشن اوف الفا كيتو اسيد. واثنين ترانس كيتوليز انزيم ان الاتش بي. مليه يا اسلام، مليه الفايز اللي جنبك ده. ايه؟ ايه اللي ده عليه؟ علينا طبعا. طبعا علينا. لا فورمولا لا، انا قلت الفورمولا مش علينا. لكن الستة هنا طبعا. Importance of HMP. قال لك والله عشان تتكلم وتقول الامبورتنس اوف الاتش ام بي لازم تقول لي لو عملت كومبليت اوكسيديشن للجلوكوز بالاتش ام بي يطلع ايه؟ هو بصراحه في الاتش ام بي بيدخل جلوكوز 6 فوسفات صح؟ ويطلع رايبولوز 5 فوسفات صح؟ ويطلع وحده CO2 صح؟ واثنين نات بي اتش بلس اتش صح؟ صح. هل بالطريقه دي انت عملت كومبليت اوكسيديشن للجلوكوز؟ قال لك لا.
انا بالطريقه دي انا عملت اوكسيديشن لكربونايه واحده بس في الجلوكوز، طلعت في صوره CO2 وباقي الكربونات بقت رايبولوز 5 و6. ده ما ينفعش. انا عايز اعمل اوكسيديشن للست كربونات بتوع الجلوكوز. انا عايز اعمل اوكسيديشن للجلوكوز كامل. الحل ايه؟ اعمل ايه؟ اللي بيتاكسد بس كربونات واحده بس. قال لك عشان تعمل اوكسيديشن للجلوكوز كامل لازم تعمل اوكسيديشن لست كربونات. فدخل سيادتك 6 جلوكوز، 6 فوسفات، 6 جلوكوز. كل جلوكوز فيهم يمشي في الاتش بي ويديني رايبولوز 5 فوسفات. يعني هيديني كام رايبولوز؟ قولوا معايا بقى 6 رايبولوز 5 فوسفات. وكل جلوكوز هاكسد منه كربونه تطلع بصوره CO2. يبقى يطلع لي كام CO2؟ 6 CO2. وكل مره هيدخل 2 نات بي ويطلع 2 نات بي اتش بس اتش. يعني هيدخل كام نات بي؟ 12 نات بي. ويطلع كام نات بي اتش بس اتش؟ 12 نات بي اتش بس اتش. وبكده انا اكسدت كام كربونه؟ 6. يعني كاني اكسدت جلوكوز كامل. انا كده اكسدت 6 كربونات، يعني كاني اكسدت جلوكوز كامل. ما انا كل مره باكسد كربونه، ده ما ينفعش. عشان ابقى اكسدت جلوكوز كامل لازم اكسد 6 كربونات. ورحت مدخل 6 جلوكوز 6 فوسفات ومطلع 6 رايبولوز 5 فوسفات وطلع 6 CO2 ودخل 12 نات بي وطلع 12 نات بي اتش بس اتش. السؤال اللي جاي من سنتين قالت له ايه البرودكت اوف كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان اتش بي. كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان اتش بي يطلع 6 CO2 و12 نات بي اتش بس اتش. 6 CO2 و12 نات بي اتش بس اتش. برودكت اوف كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان اتش بي. برودكت اوف كومبليت اوكسيديشن اوف جلوكوز ان اتش بي. 6 CO2 و12 نات بي اتش بس اتش. بس دماغنا مش مقتنعه. دماغنا بتفهم مش مقتنعه. انا حاسس هقنعك. بص بقى انا هقنعك. بص بقى مش ال6 رايبولوز 5 فوسفات دول يعني 6 بيدوز. انا مش ممكن بالنون اوكسيديتيف فيز اجيب ال6 بيدوز 5 فوسفات واروح محولهم ل5 جلوكوز 6 فوسفات. بالنون اوكسيديتيف. يبقى انا بدات اهو ب6 جلوكوز اصبحوا كام؟ 5 جلوكوز. يبقى اكسدت جلوكوز بالكامل ولا لا؟ يبقى اكسدت جلوكوز بالكامل. مبلمين. خبي نفسك، خبي نفسك. مبلمين. لوغاريتمات، حسابات. الاول حاضر عيني. بص سيادتك انا في كل اوكسيديتيف فيز بدخل جلوكوز 6 فوسفات واطلع رايبولوز 5 فوسفات واطلع واحده CO2. يعني اكسدت كربونه واحده بس. ده ما ينفعنيش. انا عايز اقول جلوكوز بالكامل اتاكسد في الاتش بي طلع ايه؟ جلوكوز بالكامل يعني 6 كربونات. فلازم اكسد 6 كربونات. طب عشان اكسد 6 كربونات اروح مدخل 6 جلوكوز 6 فوسفات. وكل جلوكوز يتحول لرايبولوز 5 فوسفات. يعني يطلع 6 رايبولوز 5 فوسفات. وكل جلوكوز يطلع منه واحده CO2. يعني يطلع 6 CO2. وكل جلوكوز يدخله 2 نات بي ويطلع 2 نات بي اتش بس اتش ب 6. يعني يدخل 12 نات بي ويطلع 12 نات بي اتش بس اتش. انا كده سيادتك لما احول ال6 جلوكوز الى 6 رايبولوز انا كده اكسدت 6 كربونات. فكاني اكسدت جلوكوز كامل. طب ايه دليلك انك اكسدت جلوكوز كامل؟ انا ممكن اجيب ال6 بيدوز دول واروح ماشي اهو بالنون اوكسيديتيف فيز واوصلهم كام جلوكوز؟ 5 جلوكوز اهو. فال6 بالدوزز ممكن بالنون اوكسيديتيف يتحولوا ل5 جلوكوز. فانا بدات ب6 جلوكوز بقوا 5 جلوكوز. فاكسدت جلوكوز كامل ولا لا؟ طلع كام؟ 6 CO2 و12 نات بي اتش بس. ولا الهواء ولا حياه الرومانتيات. يا اهل الكهف يا ايها البيبول. مش صعبه والله يا جماعه.
قولي اتفضل. لا انا بس متاكد يعني انت بس اكتبت بس الجلوكوز واحده. اسمع 6 كرتون اقولها تاني بجد وصلت والله بجد وصلت بالذمه والله. طيب لو عايز اتكلم الاتش ام بي بيطلع ايه؟ قال لك الاتش ام بي بيطلع بندوزس اهو وهناك بي اتش بلس اتش اهو وسي او 2 اهو. فلو هتكلم عن الامبورتنس اوف الاتش ام بي الاتش ام بي بيطلع سي او 2 وبيطلع بندوزس وبيطلع هناك بي اتش بلس اتش. بالذات انت عايز تقول محتاج تقول اعملكوا ايه؟ انا عندي سايكل اسمها كريبس سايكل شغاله 24 ساعه بتطلع سيوتو. ده حتى السيوتو ده عاملها ليه اسمه ريسبيراتوري سيوتو. انا مش عايز سيوتو اعمله ايه؟ فالكريبس بتطلع سيوتو قد كده. يبقى لو سيادتك اتكلمت فعلا عن الامبورتنس اوف الاتش بي هتتكلم عن الامبورتنس اوف حاجتين امبورتنس اوف بندوزس وامبورتنس اوف هناك بي اتش ريسبشن. هم دول بقى المهمين اللي بيطلعوا من الاتش بي. ولما عرفت الاتش بي قلت يا ماينور باثواي فور جلوكوز اوكسيديشن فور برودكشن اوف بندوزس هناك بي. فلما اتكلم عن الامبورتنس اوف الاتش بي او الامبورتنس اوف بندوزس وامبورتنس اوف نات بي اتش بلس اتش نبدا امبورتنس اوف بندوزس. هي البندوزس مهمه لايه؟ يا نهار اسود مهمه جدا. ده البندوزس بعمل بيها حاجه اسمها نيوكليوتايدز. مش اي نيوكليوتايد السنه اللي فاتت كانت مكونه من نيتروجينوس بيز وبنتوز وفوسفات. البندوز بجيبه منين؟ من الاتش بي. يبقى البندوزس مهمه لتكوين النيوكليوتايدز اللي بتدخل في تصنيع الدي ان ايه والار ان ايه. لحظه من فضلك احمد ولا محمد؟ نور قول بص يا نور، هو الدي ان ايه والار ان ايه مش بيحصل في جميع خلايا الجسم؟ تكوين دي ان ايه وتكوين ار ان ايه مش في كل الخلايا صح؟ يبقى كل الخلايا محتاجه بندوزس صح؟ الاتش ام بي يا نور في كل الخلايا ولا بعض الخلايا؟ طب الخلايا يا نور اللي ما فيهاش اتش ام بي نجيب بندوزس منين؟ خد دي كمان عندك يا نور. ده في مرض اسمه فافيزم. اسمه كمان؟ نقص انزيم اسمه جي 6 بي دي. قللت الاتش ام بي تماما. فالشخص اللي عنده فافيزم ده ما عندوش من اساس اتش ام بي. الخلايا اللي ما عندهاش اتش ام بي والاشخاص اللي عندهم فافيزم وما عندهمش اتش ام بي خالص يجيبوا بندوزس منين؟ يصنعوا دي ان ايه ازاي؟ نشوف مين يجاوب. ايه؟ اكسوجينوس بندوزس ار نوت يوتيلايزد يا نور. ده احنا عملناها زمان مفيش بنتوكاينيزس. على البول على فكره الاجابه على البول. ايوه هي دي ريفرسال اوف النون اوكسيديتيف. بالريفرسال اوف النون اوكسيديتيف يعني بجيب 5 جلوكوز 6 فوسفات واروح ماشي بالريفرسال اوف النون اوكسيديتيف ويبقى عندي 6 بندوزس 5 فوسفات اصنع بيهم نيوكليوتايد ودي نور. يبقى يا جماعه سيلز لكن اتش بي وبيرسونز ذات كومبليت وفافيزم اللي عندهم فافيزم الاثنين ممكن يجيبوا بندوزس بالريفرسال اوف النون اوكسيديتيف فيز. لان النون اوكسيديتيف دي ريفرسال وصلت. وده اول حاجه امبورتنس اوف بندوزس. ادخل بقى معايا امبورتنس اوف الناد بي اتش ريسبشن. ايوه مش هي نون اوكسيديتيف فيز دي برضه من الاتش ام بي؟ لا الاتش بي اساسا جي 6 بي دي. يعني لو في جي 6 بي دي في الاوكسيديتيف الاتش بي لكن النون اوكسيديتيف في كل حته دي موجوده في كل حته. لكن الاوكسيديتيف اللي فيها جي 6 بي دي هي اللي موجوده في الخلايا اللي قدام عشان بطلع منها دي اتش بلس اتش. يلا مع بعض نشوف الامبورتنس بقى اوف الناد بي اتش بلس اتش. يقول لك والله الناد بي اتش بلس اتش محتاجه ل 3 انزيمز. انزيمز تدعى ريدكتيزس وانزيمز تدعى هيدروكسيليز
وانزيم يدعى ناد بي اتش اوكسيديز. فانا محتاج ناد بي اتش باسيش للريدكتيزس وهيدروكسيليزس وناد بي اتش اوكسيديز. 5 ريدكتيزس محتاجين ناد بي اتش باسيش، تحفظهم زي اسمك. 5 ريدكتيز. اول واحد اسمه جلوتاثيون ريدكتيز، وده موجود في الار بي سيز، وعشان كده الاتش ام بي كانت موجود في الار بي سيز. كمان ريدكتيزز فور فاتي اسيد سينثيز. لو عايز تعرف اساميهم من دلوقتي اللي انا مكتوب في الليفل ان شاء الله، واحد اسمه كيتو ايسايل ريدكتيز، والتاني اسمه اينويل ريدكتيز. دول ريدكتيزز مهمين لتصنيع فاتي اسيد، وعشان كده كانت الاتش ام بي موجوده في الليفر والديبوزيشن والاكتيفيتي ميموري جلاند عشان تطلع نات بي اتش بلس للريدكتيزز اوف فاتي اسيدز. كمان موجوده فين يا همج؟ همج كوئي ريدكتيز. همج كوئي ريدكتيز ده انزيم بيصنع كوليسترول، ومحتاج برضه نات بي اتش بلس بتيجي من اتش ام بي. همج كوئي ريدكتيز بينهم بعض، اسمه في الامتحان اتش ام جي كوئي. محدش يقول للدكتور همج مين؟ اتش ام جي كوئي ريدكتيز. اتش ام جي كوئي ريدكتيز. كمان مهمه النات بي اتش بلس لانزيم اسمه ريتينال ريدكتيز، ده بيحول الريتينال لريتينول، وعشان كده اتش ام بي كانت موجوده في الريتينول. وكمان مهمه انزيم اسمه دي اتش اف ار داي هيدروفوليت ريدكتيز، وده يا جماعه بيعمل التي اتش اف الاكتيف فورم اوف فوليك اسيد، ومحتاج برضه نات بي اتش بس. احفظ معايا في 5 ريدكتيز محتاجين نات بي اتش بس. اسمع صوتك: جلوتاثيون ريدكتيز، وريدكتيز فور فاتي اسيد سينثيز، همج كوئي ريدكتيز، ريتينال ريدكتيز، وداي هيدروفوليت ريدكتيز. اصحى من نومك، ايه الريدكتيز اللي محتاجه نات بي اتش بلس؟ جلوتاثيون ريدكتيز، ريدكتيز فور فاتي اسيد سينثيز، همج كوئي ريدكتيز، وريتينال ريدكتيز، وداي هيدروفوليت ريدكتيز. كلها ريدكتيز محتاجه يا دكاتره نات بي اتش بلس. كمان في هيدروكسيليزز محتاجه نات بي اتش بلس. زي مين؟ يقول لك فينايل الانين هيدروكسيليز، وكمان تريبتوفان هيدروكسيليز، وهيدروكسيليزز فور ستيرويد سينثيسيس. عشان اصنع ستيرويدز انا عايز كذا انزيم كلهم هيدروكسيليزز، وعشان كده اتش ام بي كانت موجوده في الادرينال كورتكس والجونز والبلاسينتا، عشان الهيدروكسيليزز اللي هتصنع ستيرويد محتاجه نات بي اتش بلس. كوريليت مع السايدز، كوريليت مع السايد. ايه كمان؟ قال لك والله الهيدروكسيليزز فور كالسيتريول سينثيسيس. الكالسيتريول ده الاكتيف فورم اوف فيتامين دي، واسمه 125 داي هيدروكسي كوليكالسيترول. الاو اتش اللي في 1 واللي في 25 محتاجه هيدروكسيليزز، والهيدروكسيليزز برضه محتاجه نات بي اتش بلس. يبقى النات بي اتش بلس ليها اهميه في 3 انزيمز. اول واحد ريدكتيزز، والثاني هيدروكسيليزز، والثالث نات بي اتش اوكسيديز. ريدكتيزز زي جلوتاثيون ريدكتيز، ريدكتيزز فور فاتي اسيد سينثيز، همج كوئي ريدكتيز، ريتينال ريدكتيز، داي هيدروفوليت ريدكتيز. هيدروكسيليز ازاي؟ فينايل الانين هيدروكسيليز، وتريبتوفان هيدروكسيليز، وهيدروكسيليز فور ستيرويد سينثيز، وهيدروكسيليز فور سينثيز اوف كالسيتريول وهو الاكتيف فورم اوف فيتامين دي. نكتفي بهذا القدر، نستكمل غدا ان شاء الله 1:30.